فات ورا المسطر مو مبين، عم نركض نركض مو مبين عليه شيء. طيب يلا خليك بس. بين معك شيء؟ بظن في مطب بيشبه الثاني، بس مو مبين غير خلف على تحرك. هلا بس ضربت الغنزة والأحمر، ماشي؟ مشان ما نعرف محلنا. بس لا تضرب غير عنصر بشري، يعني محلك برجع مين؟ ايه.